ال pH. شنو هو ال pH وشنو علاقته بالشعر وشنو تأثيره الحيوي على صحة الشعر؟ موضوع اليوم مهم ياسر في ال cosmétique وطويل ومعقد باش تفهموه، ولذلك قررنا باش نبسطوا البرنامج وباش نقسموا حلقة ال pH لأربع أجزاء. في الحلقة الأولى باش نعرفوا شنو ال pH، في الحلقة الثانية باش نعرفوا شنو علاقة ال pH بالشعر، وفي الحلقة الثالثة باش نعرفوا شنو الدور الحيوي لل pH في صحة الشعر، والجزء الرابع باش ناخذوا des exemples نتاع اهم منتوجات الشعر ونسبة ال pH اللي فيها. وصدقوني باش تعرفوا اسرار اهم شركات التجميل في العالم ما يحبوناش نعرفوها. عسلامة، أنا واسمة وسومة في برنامج دقيقة تريكولوجيا برعاية برازيلية. ال pH، le potentiel d'hydrogène، هو كيما نقولوا مقياس نقيسوا به الحموضة l'acidité ولا القلويه l'alcalinité في اي وسط او محلول. عبارة ترمومتر باش تقيس به الحراره، هو اللي باش تقيس به الحموضة ولا l'alcalinité. المقياس هذا او ما يعرف ب l'échelle de pH يتراوح ما بين 0 حاجة très acide و 14 حاجة ياسر قلويه او très basique. الرقم الهيدرولوجي 7 وسط المقياس هذايا هو الرقم اللي تتعادل فيه درجه الحموضه، d'où le terme pH neutre. نتصور الكل سمعتوها. تي شنو يا وسمة، شبيك خلبصتها الحكايه؟ شنو هو pH وشعر؟ مش قلت نحكي على الشعر؟ شنو هي ال pH ومقياس ال pH؟ ودخلتني بعضي يا اخي، شعرنا فيه pH هو؟ اي تعرفوش كيفاش؟ نتحداكم، اللي باش يعرف الاجابة للسؤال هذايا ويكتبه لنا في commentaire bien sûr ويشيري بي commenter الفيديو ويلايكيها، باش يربح معنا article من برازيليا cosmétique.